السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كيما عودناكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم la chambre بيلا اللي خرجت قوه، الله يبارك. درنا فيها 4 بيبان منزلقه هنا كيما كنتو تشوفوا على المباشر، deux portes à panneaux و deux portes زجاج، وان شاء الله تضربوا عليها لمحه ودوك نشرحها لكم. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه ان شاء الله نشرحها لكم، وان شاء الله هذه البيلا تكون نالت الاعجاب، وان شاء الله دائما مع اثاث ثقه. حنا la base تاعنا هذه هي la finition خوتنا، لا ما كاينش la finition ما درنا والو. نبدا لكم ب la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 70، العلو تاعها فيها 2 متر 20، درنا فيها 4 بيبان منزلقه، زوج à panneaux وزوج بزجاج noir، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى هنايا اللي درنا فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères عن اثاث ثقه دائما فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا نروحوا للوسط تاعها. الوسط تاعها اللي خدمناه هنايا درنا له 3 séparations plus de côté 5. هنا درنا فيها طاجيره كبيرة، هنا تجي tringle ديالك للتعليق plus des tiroirs هنايا خاوتنا، هاي ليكم. و toujours رايه تركيه من نوع الرفيع خاوتنا، هاي ليكم. هنا منا درنا فيها deux étagères ثاني تجي tringle، حاجة صغيرة تتعلق حتخرج لك حاجة من نوع الرفيع. نروحوا الباب الرابعة، بسم الله. الباب الرابعة ثاني درنا فيها 4 les étagères toujours فيها 5 طبقات خاوتنا، تلفت خيرك يلا خاوتنا. هذا الشكل تاعها la pierre هذه راح تشوفوها في la garde-robe وتشوفوها في les lits les tables de nuit و coiffeuse. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا نشوفوا les lits تاعها. les lits تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا، l'encadrement تاعو مخدوم كاع bois hêtre. هنا خدم في الوسط خدمناه ب la pierre، هنا خدمناه ب skaï بال anti-tache يتنقى هذايا، حاجة من نوع الرفيع. و toujours ال bouquet تاعها يخرج 1 متر 60 على 1 متر 90. Le petit dossier تاعها يخرج simple et bon، و toujours l'encadrement مخدوم كاع bois hêtre. La finition واش في la garde-robe تشوف في les lits ولا la table de nuit la coiffeuse خدمة واحدة. خاوتنا بعد ما شفتوا le lit تاعها نشوفوا la table de nuit تاعها. درنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir، درنا فيها deux tiroirs toujours رايه تركيه. هنايا الشكل تاع la garde-robe ولا les lits ولا la table de nuit تلقى هذا ال motif يخرج متلاصق. خاوتنا بعد ما شفتوا le lit تاعها روحوا شوفوا la coiffeuse تاعها اللي خرجت بزاف شابه خاوتنا، خرجت الله يبارك style bureau فيها six tiroirs. هنا l'encadrement تاع الزجاج يخرج كاع bois hêtre. La finition كيما كنتو هكذا على المباشر خاوتنا. هنايا درنا لها بسم الله tiroir 2 3 4 5 6. تلفت خيرك يلا خاوتنا. La finition toujours كيما قلنا لكم واش في les lits ولا la table de nuit ولا la coiffeuse خدمة واحدة. وهذه la pierre اللي كنتو تشوفوا فيها هنا على المباشر تخرج متلاصقه مع les lits مع la table de nuit ولا la garde-robe خدمة واحدة. خاوتنا ان شاء الله كيما عودتكم اثاث ثقه دائما بجديد. اليوم هذه la chambre اللي خرجت بزاف شابه الله يبارك، السعر تاعها درناه 22 مليون 800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا اي حاجة تحبوا تعرفوها ولا تستفسروا عليها حنا رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتنا واش نقول لكم، هذا الفيديو ان شاء الله يكون نال الاعجاب كما عودتكم، ان شاء الله دائما نكون خفيف عليكم. واش نقول لكم بعد الكلام سلام.